Le centre de détention de Monastir aurait-il dû être fermé depuis 7 ans? C'est ce qu'avait promis l'ONU dans son assemblée générale de août 2004. Mais la prison la plus controversée du monde, située en plein paradis tunisien, plus exactement à Monastir, est toujours en fonctionnement. Près de 1800 étudiants y sont enfermés, personne ne sait ce qu'ils vont devenir. Après chaque journée de tournage, toutes nos images sont contrôlées plan par plan. Beaucoup sont effacés, interdiction de filmer les visages des détenus, les postes de contrôle ou encore des vues générales du centre de détention. Les soldats nous emmènent en voiture dans certains secteurs du centre. Les conditions de tournage ont été difficiles et on a été souvent accompagné par des militaires et non autorisés à parler aux détenus. On ne pouvait pas non plus parler aux membres de la Croix-Rouge qui étaient en contact avec les prisonniers. Nous prenons la direction du camp salle des TP, le premier qui a été ouvert, où les étudiants ont été soumis à des interrogatoires poussés avec des moyens de torture novatifs. أنا دخلت الفاك في 2004 عملت من 2004 ل 2010 وقتها وتخرجت بعد 6 سنين من العذاب وتعبونا معناتها الناس الكل عرفت شنيا السونتر هذاك نتاع التورتور وصلنا حبينا نوصلوا صوتنا معناتها للأونيو حبينا نوصلوا صوتنا للعالم الكل باش يقف معانا ثم تي بي نيوزي وقتها يعوجوا بيه فهم التلامذة لي زيتيديون بلوتو وقتها تدخل يلزمك تحفظ 50 اسم لاتان في وقت أقل من ربع ساعة باش تعدي عليه إكزامان سينون تيه كونترول معناتها حاجة ذي قعدت في مخي برشا. Arctus Staphylos Vivax. Arctus Staphylos Ursa Urvi. Staphylos Kurav Kirsi. يا حفظت السيامين والله ما نجمت يا مسيو سامحني خديت ايام ما نجمتش كلام صعيب على الاخر والله ما نجمتش احفظ ما نجمتش اركتو ستافيلوس ايفا ارسي قلت لك احفظ اركتو ستافيليس ايفا ارسي عاود ما نجمتش والله فمي وجعني فمي اركتو ستافيلوس ايفا ارسي اركتو ستافيلوس ايفا ارسي ما نجمتش ربي يهديك قلت لك ما نعملش فارماسي باهي نحفظ هذه ونخرج هذه برك اركتوس تافيلوس كان في سكري باهي اركتوس تافيلوس يزيه واش مانع باش نجي بقالي راني جاي كيف ايام وغير شيء دريتو اليوم طبقة صعيدية طيب عليك طبقة وصعيدية انا جايك الشنقيت لو تعرف طبقة وصعيدية وتحمد ربي على طبقة وصعيدية وعليك تحفظ فيه ممنوع اي جاي راني جاي
ها؟ يا مبارك والله ما على روحي والله. آخر مرة والله ناخذ ديما زاد نتفكر اللي كيفاش في التيبيات الاناليتيك والشيمي اورجانيك لي شيمي اون جينيرال اللي عندنا فيها دي برودوي ياسر خايبين ومضرين جونر لاسيد ليزاسيد ديما تبيبتي بفمك. ببتي اجبد من غير ما تغزر لها اجبد. سيد راهو مسيو. ايش بيك تعيط اجبد. مسيو الجمعة اللي فاتت في التيبي جبت هرسيال فمي كله ضاع. اجبد ميسالش بيبتي فما حتى بابا اللي عندك الحق فيه. ازيد فما كي خير ما نجيب لك بيريدين ترسلك في كونسير. اجبد. واسرت بالك لا تبزع. برودوي غالي. اجبد. اجبد. ليه؟ اجبد هذايا نجيب لك توا الثلاثي نتاع بوتانيك يعيطوا لك في ودنك، اش قولك؟ مرزوقي وشقرون. مرزوقي وشقرون وذهبية. ذهبية؟ يا سلام جيبهم لي. اجبد. مشي عليه هو. فمي. لا مانيش باش نجبد. زين والله. باش تجبد ولا شقرون؟ لا شقرون والله لا. شقرون بركة لا. لا مان لا. ما تبصش، لا تبص في التهديد. لا التهليس لا.